من كام شهر انا اتخرجت من الماجستير بتاعي هنا في المانيا بعد سنتين دراسه ومجهود، واللي خدت بالي منه مؤخرا ان دراسه الجامعه هنا في المانيا ممكن تبقى يعني فخ لو انت مش عارف انت بتعمل ايه بالظبط. مش عشان الدراسه صعبه، يعني هي دراسه صعبه نوعا ما، بس المشكله ان انت سهل جدا ان انت تدخل جامعه المانيه، بس مش سهل خالص ان انت تلاقي شغل بعد التخرج. حوالي 70% من الطلبه الاجانب اللي بيدرسوا في المانيا بيبقوا عايزين يقعدوا في المانيا بعد الدراسه، ووفقا للاحصائيات قلتهم بس حاسين ان هم قادرين ان هم يلاقوا شغل بعد ما يخلصوا دراسه في المانيا. عشان كده في الفيديو ده انا عايز اقول لك على 3 حاجات اساسيه تركز عليهم لو هتدرس هنا في المانيا، علشان ان شاء الله تلاقي شغل بعد التخرج بسهوله. لا اول مره تشوفني، اهلا، انا اسمي محمد ابو زيد، انا صيدلي مصري عايش وبشتغل في المانيا بقالي حوالي 7 سنين، عدلت فيهم شهادتي واشتغلت كصيدلي، ودلوقتي بشتغل كمطور برمجيات في مجال المعلوماتيه الحيويه. دراسه الماجستير في المانيا زي معظم دول اوروبا هي 4 فصول دراسيه، يعني سنتين. انا خلصت دراسه في سنتين بالظبط زي ما الجامعه كانت حاطه بالبرنامج الدراسي دوت. في ناس كتير بتاخد الدراسه دي في 3 او 4 سنين، يعني ده مش عيب، بتطول شويه، بس انا كنت من الاول مش عايز اطول في دراسه الماجستير، عايز انجز علشان اخلص وبعدين ابدا ادور على شغل بعدها على طول. وده خلاني من البدايه خالص بصراحه ان انا بفكر ان الهدف من الدراسه مش الشهاده، ان انا اخلص وابقى خدت شهاده الماجستير، ولكن ان انا الاقي شغل بعد التخرج. دي كانت حاجه في بالي من يمكن اول يوم دراسه، ودي حاجه انا شايف ان هي مهمه جدا خصوصا في التخصصات العمليه، علشان يعني في الاقتصاد بتاع النهارده الشهاده عمرها ما هتشغلك لوحدها، لازم انت تبقى باني المهارات او الحاجه اللي انت بتبني عليها المصداقيه. يعني ايه المصداقيه؟ او يعني التعريف اسمه credibility بالانجليزي، ان انت ببساطه بتدور على شويه شغلانات انت مدي بالفعل اثبات للي انت رايح تشتغل عنده ده، ان انا بعرف اعمل الحاجات اللي انا بقول انا بعرف اعملها او اللي في الشهاده اللي عندي. ده بالبلدي كده وبكل بساطه. ولو انت بتدور على شغل سواء في بلدك في مصر في اي حته، ده يعني حاجه بيدور عليها اي حد بيدور على شغل. انت بتقول له انا هعرف اخدمك في الحاجه اللي انت عايز تعين فيها. الحاجه بقى يعني اللي هي انا شايفها حاجه كويسه في الدراسه في المانيا، ان في معظم الجامعات دلوقتي هم بيخدموا الموضوع ده، بيخلوا الطلبه عندهم الفرصه ان هم يبنوا المصداقيه دي في وسط الوقت اللي هم بيدرسوا فيه سواء ماجستير او بكالوريوس. الدراسه في المانيا في جزء كبير منها اجباري، اسمها التدريبات الاجباريه. دي بتبقى بتتراوح ما بين مثلا شهرين 3، ولو انت بتعمل سواء بكالوريوس او ماجستير في اخر الدراسه بيبقى فيه من 4 ل 6 شهور. ده المشروع بتاع الرساله، سواء رساله البكالوريوس او رساله الماجستير، وده بتبقى انت برضو بتعمل تدريب اجباري سواء في الجامعه او في شركه او مؤسسه بره، وده اطولهم يعني رساله الماجستير او مشروع الماجستير. التدريبات الاجباريه دي هي اول حاجه كانت ادتني الفرصه ان انا احط حاجات في السي في بتاعي من وانا لسه في الدراسه في مجال انا جديد فيه نسبيا، اللي هو المعلوماتيه الحيويه. في طلبه كتير او معظم الطلبه بيعملوا التدريبات الاجباريه دي جوه الجامعه، ان انت تروح عند دكتور وتعمل التدريب ده عنده، وفي الجامعه ده الاسهل وفي رايي الاقل استفاده لو انت بعد كده مش هتروح تشتغل. يعني لو هكمل في البحث العلمي مثلا تروح تعمل ماجستير ودكتوراه، ففي الجامعه هتفيدك، انما لو انت هتشتغل بعد كده في اي تخصص في الصناعه اللي انت بتدرسها، فالاحسن ان انت تعملها بره الجامعه. وده اللي انا كنت عملته، ان انا قضيت التدريبات الاجباريه بتاعتي بشتغل في اماكن مختلفه كلها بره الجامعه، وكلها نسبيا ليها اسم في السوق، ان انا بعد كده لما احطها في السي في هعرف اتكلم مش بس على الشغل اللي انا عملته، بس كمان على الاسم بتاع المكان اللي انا كنت بشتغل فيه، يعني مستشفى كبيره مثلا في المانيا او مركز بحثي معروف في المانيا. طبعا ده مش سهل، محتاج ان انت تقدم كتير على اماكن مختلفه، بس برضو موجود، علشان في معظم الاحيان الطلبه يا اما بياخدوش فلوس كتير يا اما ما بياخدوش فلوس خالص. بعد ما خلصت التدريبات الاجباريه بتاعتي في مستشفى جامعه كبيره، قدمت في مركز تاني ان انا اروح اعمل عندهم مشروع الرساله او مشروع الماجستير. ده كان اخر فصل دراسي في الماجستير. قدمت مره عند دكتوره، اترفضت، بعدها بشهرين كنت بدور في اماكن تانية، قدمت عند دكتور تاني في نفس المركز واتقبلت. فهو ده يعني كان طبعا توفيق من عند ربنا، بس برضو ان الواحد يبقى عنده شويه مرونه ان هو يقدم مثلا كذا مره في نفس المكان، ساعات بتيجي وساعات لا وهكذا. بس مش بس المكان ده المهم، هو عامل من العوامل، بس الحاجه التانية ان انت بعد الدراسه تطلع بحاجه تحطها في السي في، تقول ان ده اللي انا عملته وده اللي حصل في مشروع الماجستير بتاعي مثلا. ودي الحاجه التانية اللي انا شايفها مهمه جدا في الدراسه، وهي ان انت تحاول تعمل تطبيق منشور باسمك، سواء بتنشر بحث علمي او بتنشر تطبيق هيستخدم بعد كده من ناس تانية، تقدر ان انت تتكلم عليه او تعرضه كمشروع شغل بايدك من الاخر، يعني مش حاجه نظريه او تحصيل حاصل. لما انا كنت بعمل مشروع الماجستير بتاعي كنت بشتغل على تطبيق او قاعده بيانات، دي كانت حاجه بعد كده مهمه اتبنى عليها شغل تاني وفي ناس بتستخدمها النهارده. فلما كنت بقدم على شغل بعد الدراسه، دي كانت حاجه في البورتفوليو بتاعي الناس ممكن تخش تتفرج عليها تشتغل عليها دايركت، في نفس الوقت مفتوحه المصدر فتقدر تشوف الشغل اللي انا عملته عملي بايدي. فده كان من الحاجات اللي بتفتح الابواب قدام، ان انت مش بس عايز تخلص وتاخد الشهاده او بتقول كلام نظري انت حاطه في السي
السي في لا انا عندي منتج موجود، خش اتفرج عليه وجربه. فده بيدي فرق في الثقه ما بين حد ما عندوش الكلام ده لسه مخلص دراسه، وانت لو انت عندك حاجه زي دي وانت برضو ما عندكش خبره، انتوا الاثنين ما عندكوش خبره بس انت عندك منتج توريه. انت فاهم قصدي؟ يعني كل الفريم ورك اللي احنا بنتكلم فيه ده ان انت بتحاول تدي انطباع للشخص اللي انت بتقدم عنده على شغل ان انا شخص بينجز، ودي اهم حاجه اي حد بيعين شخص في سوق العمل بيدور عليها. انا عايز شخص يكون بينجز ببساطه. يعني معظم المهارات التانية الناس بتتعلمها مع الشغل. الكلام ده يبدو نظري وانا عارف وبيختلف من تخصص للتاني، بس الحاجه اللي هتقدر فعلا ان انت تطبق بيها الكلام ده ان انت تبقى عارف انت رايح فين. لو انت بتدرس ماجستير مثلا في الحاسبات والمعلومات او الماركتينج او الهندسه، اي تخصص واسع في الدراسه، انت محتاج تبقى عارف بالظبط انا عايز اشتغل ايه بعد ما اخلص. وده بتاخده لما انت تاخد فكره شويه عن الدراسه في اول او تاني فصل دراسي. انا كنت كده برضو في تخصص مثلا زي البايوانفورماتكس او المعلوماتيه الحيويه، ده بيختلف كتير جدا النهارده، في تخصصات كتير تحته. احنا كان حتى البرنامج الدراسي بتاعنا بنختار تخصصين او نقطتين نركز عليهم في ثالث فصل دراسي، ان احنا نبدا نركز على ناخد كورسات معينه في التخصصين دول، علشان دول الحاجات اللي انت شايف ان انت مثلا كطالب عجباك وعايز تكمل دراستك فيهم. حاجه زي مثلا علوم البيانات، البرمجه، تحليل البيانات، او حاجات تانية في الطب. دي حاجه انا كنت شايف برضو ان هي مهمه. ومن بعد مثلا تاني فصل دراسي ركزت اوكي انا عايز اكمل بس في البرمجه او السوفت وير ديفلوبمنت. في اخر تدريبات في الكليه كنت بعملها كنت بركز ان انا بنمي المهارات دي عندي مع نفسي، والتطبيقات اللي انا بعملها في المكان اللي انا بعمل فيه تدريب، غير الكورسات اللي انت بتاخدها في الجامعه تذاكر عليها وتمتحن. مشروع الماجستير بتاعي برضو كان متمحور كله حوالين ده. فهو المنتج اللي كان عندي في الاخر هو برضو كان سوفت وير. لما جيت ادور كنت بدور بحط البروفايل بتاعي بالتوازي مع الحاجه اللي انا عايز اعملها واللي انا نميت المهارات بتاعتي فيها. فالموضوع كان سهل. الموضوع يبدو بالبساطه دي، بس هو انا عارف قد ايه ده صعب لو انت طالب، خصوصا في حاجات كتير وانت طالب متغرب بتبقى مش مخليه الموضوع ده يعني سهل ان انت تعرفه كده. بس تعمل اللي عليك كله ان انت تشوف هو ايه سوق العمل اللي محتاجه، ايه الفرص اللي انا مثلا في التخصص بتاعي ده فيها شغل كتير. دي حاجه انت تقدر تعرفها من بحث جوجل بسيط، تعرف التخصصات المختلفه الوظائف فيها عامله ازاي النهارده، وتحاول ان انت تحط نفسك بالتوازي يعني مع الحاجات دي. اوكي انا هحاول اخلي نفسي قابل للتوظيف على قد ما اقدر. بعد ما تعمل كل ده الباقي توفيق من عند ربنا، بس كنا عملت انت يعني كل اللي عليك. طيب بعد ما ناخد التجربه دي، السؤال هنا هل دراسه الماجستير دي كانت تجربه تستحق؟ هل الموضوع يعني يستاهل المجهود ان انت تروح تقعد سنتين تدرس وتمتحن وهكذا؟ لو انا هتكلم عن نفسي الموضوع يستحق. انا شايف ان انا اتعلمت كويس في الجامعه، ومش بس عشان يعني الدراسه في الجامعه حلوه او يعني هي مثاليه، بس انا كان عندي التوقعات المناسبه. يعني انا ما كنتش متوقع مثلا ان الجامعه تعمل لي كل حاجه، لا انا كنت شايف ان هو جزء كبير من الدراسه ده بيعتمد عليا، وان الموارد اللي الجامعه بتوفرها معقوله. الدراسه مش سهله، ضغط بتاع الامتحانات خصوصا لو انت بتشتغل وبتدرس في نفس الوقت، والدراسه بالالماني حاجات مختلفه انا بطبقها. انا شايف ان انا شاطر فيها حتى لو هي صعبه، وانا اتخرجت في الاخر بامتياز. وحقيقه انا مش بقول لك ده مثلا عشان اتباهى او كده، ولكن عشان اوصلك حاجه واحده، ان لو انا عرفت اعمل ده فانت اكيد كمان تعرف تعمله. انا ما بعتبرش نفسي ذكي مثلا، بالعكس انا بحس ان في حاجات كتير الناس تانية بتلقطها اسرع مني وبتاخد معايا وقت اطول. بس اكتر حاجه انا باخد بالي منها ان الناس بتفكر ان في اوروبا هم احسن مننا او الدنيا اصعب زياده عن اللزوم، والحاجتين دول مش حقيقه. لو انت اشتغلت على نفسك ودورت على المعلومه صح، ربنا هيوفقك ويفتح لك الابواب. اخر حاجه يمكن ناس كتير ما بتحبش تسمعها، وهي ان عامل مهم جدا يخليك ان انت تلاقي شغل بسرعه في المانيا، سواء انت درست هنا او بتدور على شغل بشكل عام، هي اللغه الالمانيه. لو انا البرنامج الدراسي ما كانش باللغه الالمانيه فانا برضو ما كنتش هلاقي شغل بسهوله، علشان السوق فيه تنافسيه عاليه. ومعظم الوظائف كان اتكلمت كتير في الموضوع ده قبل كده، بس هي 90% تقريبا من الوظائف بتطلب ناس بتتكلم لغه المانيه. وبتتكلم ده معناه ان هم يكونوا واصلين مستوى فوق المتوسط على الاقل. وده بشوفه كل يوم، مش بس في مكان الشغل بتاعي بس بشكل عام، ان هو تنزل وظائف جديده ويكون في بيئه العمل معظم الوقت احنا بنتكلم انجليزي مع بعض عشان معانا برضو ناس اجانب. بس لما بيجوا يعينوا حد جديد خصوصا اليومين دول فهم بيدوروا على حد يكون بيتكلم الماني. ليه؟ علشان في تنافس. فانا ليه ما ادورش حد يكون بيتكلم الماني؟ سهل عليا. هل ده عادل؟ يعني لا، بس هو ده الواقع. فانا بنقل لك ده علشان تهتم باللغه الالمانيه، علشان هي عامل مهم جدا لو انت اخد الموضوع بشكل جدي ان انت تسافر تشتغل وتبني حياتك في المانيا. لو انت حسيت انك استفدت في الكلام اللي في الفيديو ده، فانت اكيد هيعجبك الفيديوهات التانية اللي عندي على القناه. ممكن تشترك في القناه عشان ما تفوتكش الفيديوهات الجايه وتشوف الفيديوهات اللي قبل كده. لو عندك اي اراء او اسئله ممكن تقولي تحت هنا في الكومنتات، هحاول ارد عليك. بس اشوفكم فيديو جديد.